السلام عليكم les abonnés تاعنا تاع بلوبلونا خير، مرحبا بكم من جديد. رانا في حلقة جديدة اليوم، راهي منوعة اليوم، راهي منوعة toujours. donc مرحبا بكم في حلقة جديدة تاعنا تاع اليوم. راهي كما قال لك الله يبارك ما شاء الله، راه فيها بزاف سلعه جديدة ان شاء الله. donc تبعونا حتى التالي. ما عليكم غير ال partage اللي يخليكم بارطاجوا لنا هذا ال live باش نوريكم، باش نبداو معاكم مع بعض سلعتنا تاع جديد تاع اليوم اللي دخلتنا اليوم، ونوريكم سلعه ثاني اللي ما لحقش عليها تاع ال live تاع الخميس الحلقة اللي فاتت، نوروه ثاني كل يوم. ال partage اللي يخليكم كما عاودتونا عاودونا الله يخليكم ال partage ال partage ثم ال partage، بارطاجونا طلعونا live باش نبداو ان شاء الله بحول الله. donc المحل راه متواجد على ال quatrième périphérique وهران بيدرجي، رانا غير حدا dépôt l'essence صديقي. ثاني راه كاين localisation في ال GPS، تكتب بلو بلو من اخر يجيبك حتى لعندنا. وراه كاين ثاني في الفيديو توضيحي في la page، تدخل la page تاعنا تاع بلو بلو ناخذ sur فيسبوك و sur تيك توك. ثاني راه عندنا une page في تيك توك في كاتبين بلو بلون بلو بلون ناخذ. ثاني راه كاين une page في تيك توك، ثاني راه فيها كاع ال publications تاعنا تاع السلعة تاعنا تاع جديدة، وراه فيهم ال live ثاني. وراه كاين اللي بغى يتفرج ال live في التيك توك بلو بلون ناخذ راه فيها. donc ما عليكم غير ال partage كيما مضاري كيما عودتونا. راه دخلت لنا السلعة اللي سقساوني عليها كيما ال panier à linge، هذا الله يبارك ما شاء الله راه دخل وراه متنوع، راه فيه des modèles. دخلت ثاني ال set salle de bain ثاني الشباب ما شاء الله، ثاني فيه كاع les modèles، فيه les couleurs ثانيك. donc دوك نبداو مع بعض ان شاء الله، ما نطولش عليكم، نديرو live شباب اليوم. يا درا هاد ال motif، يا درا شحال السومه، شحال السومه. دوك نروحوا وحده وحده، نبداو بالهيتا بسم الله. نروحوا لحاجة جديدة اللي دخلتنا اليوم والشاب الله يبارك وكان عليها اقبال اليوم ما شاء الله. يا درا هاد l'organiseur، هذا l'organiseur تاع يا الله ما شاء الله، شوف كي داير الله يبارك ما شاء الله. l'organiseur هذا تاع الفريغو شباب بزاف. يا درا la photo كيفاش دايرة، هذا ينظم لك كاع صوالحك. شوف كي دايرين الله يبارك ما شاء الله، حاجة شابه بزاف، qualité ما شاء الله. و le prix تانيك شبابه، و le prix ديال 29000. هذا الكبير كاع، هذا الكبير ها هو هذا هنايا فيه 20 sur 32 سنتيم على 10 سنتيم الله يبارك ما شاء الله. هذا دار 29000 la pièce، 29000 la pièce. زيد راه كاين تانيك هذا deuxième، هذا dimension الزوجة تاعه، ها هذه يعطيك الصحة. هذه la dimension الزوجة تاعها، شوف شابه الله يبارك تانيك هذيك ما شاء الله. هذا تانيك اللي عندها الضيق، اللي عندها فريغو صغير تانيك يجي شباب بزاف. هذا شوف كي داير الله يبارك، ينظم لك كاع صوالحك في الفريغو، حاجة شابه. جا كي ال tiroir، شوف في la main هنايا تخرجه تاك تاك. هذا دار 23000، 23000. هذه ال taille صغيرة la moyenne. نزيدو كاينه الصغيرة تانيك، دوك حنا نشوفوا وحده، قلعت وحده، هاي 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 هذيك. donc وكاينه هذه الصغيرة كاع، شوف شابه الله يبارك. الطول غير واحد يتبدل برك في الحجم، هذا ما كان الطول غير واحد يتبدل في الحجم. شوف شابه الله يبارك ما شاء الله. هذه الصغيرة كاع ال prix تاعها دارت 19000، 19000 يا درا 19000 الله يبارك ما شاء الله. هيا خوتي partage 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 بارطاجونا ال live الله يخليكم باش كاع نوريكم السلعة اللي دخلتنا. شوف الشابة الله يبارك ما شاء الله. هذه la gamme شابه بزاف، فيها 3 dimensions، حاجة شابه، وغادي يكون فيها الكمية ان شاء الله بحول الله. زيد دخلتنا ال essoreuse، اللي كان يحوس على ال essoreuse ما شاء الله، حاجة شابه qualité ما شاء الله. شوف شابه الله يبارك، essoreuse روعه الله يبارك. هاي هذه نوريها لكم détaillée، شوف شابه الله يبارك، فيها هاد la couleur، واه واه واه، فيها هاد la couleur. هذه دارت شو شحال ال prix تاعها، شو شحال ال prix تاعها 300 بكر. هو دير معاك هذه هذا بخف سلعه. هذه 300، 30000 الله يبارك ما شاء الله. هاي هذه هنايا دارت 30000، 300. زيد راه تشوف، نزيدو نشوفوا واش راه كاين منا ثاني. راه كاين هذا الموديل الشباب الله يبارك، يا هضره هاد l'étagère حاجة شابه، وفيه les couleurs هذا وهذا فيه les couleurs. شوف شباب الله يبارك، دوك نهودوه تشوفوه مع بعض. يا الله ها هو هذا الموديل هذا، شوف شباب وفيه les couleurs ما شاء الله، حاجة شابه بالبزاف. هذا دار le prix تاعه فيه 1 2 3 وال quatrième étage فيه يدير 143000، 143000. ها هو le prix تاعه دار 143000. ال panier à linge ها هو دخل، انا عاود جبناه. ها هو الموديل كيما اللي كان عندنا déjà، كاين ال rose وكاين ال blanc في هذا ال motif، كاين ال rose وكاين ال blanc. هذا الموديل دار 112000، 112000. وزيد ودخل ثاني هذا الموديل تاع 94000، ثاني فيه الباج وفيه ال blanc، فيه الباج وفيه ال blanc ثاني ما شاء الله، فيه الباج وفيه ال blanc. زيد راه كاين ثانيك set salle de bain ثانيك ما شاء الله. شوف شباب الله يبارك، هذا en plastique حاجة شابه. هذا en plastique، حاجة شابه بالبزاف. شوف شباب، الله يبارك، حاجة شابه بالبزاف. دار 21000، 21000، الله يبارك، دار 21، 21000. شوف شباب، الله يبارك، فيه 3 pièces، فيه 3 pièces، الله يبارك. شحال دار؟ 21000، 21000، دار 21000. ما شاء الله، حاجة شابه بالبزاف، دار 21000. زيد راهم فيهم les couleurs تاعنا، كما مازال ما حلوا على les couleurs. راه كاين ستة. راه كاين تانيك ال ceinture الشباب تانيك. شوف شباب، الله يبارك، تانيك هذا الموديل اللي دخلنا جديد دار 12000، فيه 4 pièces ب 12000، الله يبارك. تفضل خلي السيدي فوق. هذا 4 pièces ب 12000، 4 pièces ب 12000. شوف شباب، الله يبارك، فيه ال rose وفيه هاد la couleur vert، شباب بزاف تانيك هذا ما شاء الله. 4 pièces ب 12000، 4 pièces، ما شاء الله، الله يعطيكم الصحه، 4 pièces ب 12000. زيد ترى كاين تانيك جديد، جبنا هادو تانيك، هاد les boîtes تانيك شابين، هادو les paniers. شوف كي دايرين، الله يبارك، فيهم même ال couvert تاعهم، نوريكم les couverts تاعهم. ها هذا، شوف شباب تانيك، وفيهم 3 dimensions normalement. ها هما هادو، شوف شابين، الله يبارك، حاجة شابه بالبزاف، يتبلعوا facilement. ها هما هادو les dimensions اللي فيه، يعطيك الصحه. يا هضره، هاد les dimensions، هادو هما les 3 dimensions اللي فيه. دوك نقول لكم les prix تاعهم واحد بواحد، دوك نقول لكم les prix تاعهم واحد بواحد، ونشوفوا les prix تاعهم بالخف. دير لي تاعهم دوك شوف les prix تاعهم. وفيهم la couleur، deuxième couleur، كاين ال rose وكاين البيج. دوك نشوفوا les prix تاعهم وحده بوحده. الصغيرة شحال؟ الصغيرة 15000. الصغيرة دارت 15000، 15000. الصغيرة هذه دارت 15000، الله يبارك. هاي هذه هنايا دارت 15000، 15000، الله يبارك. ها و la moyenne دارت 20000. هاي هذه هنا ثاني، هذه la moyenne دارت 20000. ها هو هذا الموديل تاعها. والكبيرة كاع شحال دارت؟ 31000. والكبيرة كاع دارت 31000، ما شاء الله. هذه كبيرة ثانيك دارت 31000. زيد راه كاين ثانيك les modèles اللي دخلونا، هاد la boîte ثانيك ما شاء الله، حاجة شابه بالبزاف، دارت 20000. شوف شابه، الله يبارك، ثانيك هذه فيها même الصفايه تاعها الداخل، تحط خضرة تنشفها وتحطها كيما هاهي وتقلع الماء اللي فيها. ال porte-manger الصغيرة راهي دخلت، هاي هذه هنايا، فيها ثانيك صغيره، فيها الصغيرة دارت 17000، 17000. هاي هذه هنا دارت 17000، 17000. وكاين ثانيك هاد les boîtes 3 pièces، شوف شابين، الله يبارك، هاد les boîtes ثانيك 3 pièces، حاجة شابه بالبزاف، شابين هادو ما شاء الله. زيد ها كاين ثاني ديما porte-manger enfant، راهي دخلت في الصغيرة ودخلت في الكبيرة، ثانيك راهي كاينه في الكبيرة ما شاء الله، حاجة شابه بالبزاف. هما هادو هنايا و les prix ثاني شابين. ال porte-manger ثانيك الصغيرة شحال دارت الصغيرة؟ 9000. هذه الصغيرة دارت 9000، هاي 9000 ما شاء الله، حاجة شابه بالبزاف وفيهم les motifs. وراهي دخلت ثانيك هذه ال porte-manger، هذه معروفة غنية عن التعريف، شابه بالبزاف، فيها les motifs، plusieurs motifs ثانيك شابين، دارت 17000، 17000. زيد كاين ثانيك هاد les boîtes ثانيك ما شاء الله، شوف شابين ثانيك، اللي عندها اللي بغى يديرهم في les étagères، يديرهم في les tiroirs ثانيك ما شاء الله، داروا 12000، 12000. وكاين هكا الصغيرة دارت 10000، 10000، 10000، ويتبلعوا facilement ثانيك. ال porte-manger enfant ثانيك راه كاين، راه حاضر بقوة ثانيك ما شاء الله في rectangulaire. زيد راه كاين ثانيك هاد le bureau ثانيك ما شاء الله، هذا يدخل في micro-ondes، حاجة شابه بالبزاف. هذا تحط بالعه كيما راه داخله micro-ondes، حاجة شابه، حاجة شابه، تحمي فيها les soupes، تحمي فيهم تحمي حاجة liquide، تحمي فيه يجي شباب. les boîtes slim ثانيك راهم disponibles، هاهم هادو راهم disponibles 10000، 10000 برك، راهم 10000. شوف شابين، الله يبارك، فيهم des motifs، plusieurs motifs، راهم فيهم plusieurs motifs، الله يبارك. les boîtes porte-manger pour enfant راه كاين ثانيك، هذه فيها 4 pièces، الله يبارك، فيها 4 pièces. شحال دار ال prix تاعها؟ 17000، 17000، فيها 4 pièces، الله يبارك، 17000، فيها plusieurs motifs شابين ثانيك. même ثاني porte-fillettes، راه كاين porte-fillettes، شوف شابين، الله يبارك، هادو porte-fillettes. زيد راه كاين ثانيك les modèles، نروحو من الهيتا دخلوا لنا des modèles شابين بالبزاف تاع les bocaux، نروحو نشوفوهم مع بعض، نروحو نشوفوهم مع بعض. ها هما هادو هنايا، كاين هاد les boîtes ثانيك ما شاء الله شابين، هادو اللي شفناهم الاولى transparents، هادو مبلعين، داروا 25000. شحال فيهم؟ 3 pièces، 25000 les 3 pièces ما شاء الله، فيهم 25000 les 3 pièces. زيد راه كاين ثانيك هاد les bocaux، شوف شابين ثانيك ما شاء الله، فيهم هاد العفسة هنا كاين بابيون هكذا ترفده يجو facilement الفيت تاعه، حاجة شابه بالبزاف. le prix تاعه شحال دار؟ راه فيه le prix تماك؟ non. بشير شحال؟ هذاك فوت لي واحد شوفوا لنا شحال le prix تاعه. دوك نشوفوا هذا le prix تاعه ما شاء الله، فيهم les couleurs، فيهم les couleurs تانيك ما شاء الله، حاجة شابه بالبزاف. هذا الزداج تاعه شو كي داير روعه، الله يبارك ما شاء الله. هذا 12000، 12000، داروا 12000، 12000، الله يبارك. فيه les couleurs، فيه هكذا يتبدل برك في ال bouchon تاعه، فيه ال blanc وفيه الغوج. زيد. هادو les bouteilles تاني تاع الزيت تاني دخلوناهم هادو هنايا، ما شاء الله، حاجة شابه. راه كاين كاع les dimensions تاعهم، كاينه هاد الكبيره، كاينه هاد la moyenne، وكاينه تانيك même الصغيرة تانيك هايد، وما كاين même الصغيرة تانيك، فيهم trois dimensions تانيك، ما شاء الله. راهم عاود ولاو السومه تاعهم تانيك ما شاء الله شابه بزاف. وشوف الجديد اللي دخل معانا اليوم يا درا، هاد set beaucoup، الله يبارك، ما شاء الله، set beaucoup، ما شاء الله، حاجة شابه. هادو les porte-épices هادو فيهم même les cuillères تاعهم جايين en plastique، روعه، الله يبارك. شو كي دايرين la main تاعهم، وفيهم les couleurs، وفيهم les couleurs كاع على حساب la cuisine تاعك، زوق la cuisine تاعك، ما شاء الله. فيهم les couleurs، plusieurs couleurs plutôt. donc فيه 5 pièces، شحال دار؟ 30000، 30000، 5 pièces 30000، بيه بال support تاعه دار 30000، 30000، ما شاء الله. ها هادو هنايا، ها هو دا واحد، شوف شباب، الله يبارك. ها هو هنا فيه même اللي نتحل هكا facilement في la cuillère تاعه، شباب بزاف. هذا دار 30000 برك، 30000، الله يبارك، ما شاء الله. دوك غدوه ان شاء الله ثاني كاع هاد السلعة كاع اللي نوريها لكم غيتلقوها sur la page تاعنا بهم ب les photos تاعهم. يا دار les bocaux اللي دخلوا، ما شاء الله، شباب بزاف. هذا ثاني كبير، هذا الكبير، وكاين ال moyen وكاين الصغير. دوك نروحو نشوفوهم في l'étagère، دوك نروحو نشوفوهم في l'étagère. هما هادو هنايا. bon، راه كاين هذا le moyen دار 18000، الصغير plutôt دار 18000. راه كاين ثانيك هذا دار 14000، هذا دار 14000، هاي voilà، هذا دار 14000، ما شاء الله. زيد راه كاين هكا داروا 14000 ثانيك، هذا شباب بزاف. هذا le gros modèle، هذا gros modèle دار 14000، 14000، الله يبارك. هذا كاع le gros modèle دار 14000. شو كي دايرين، الله يبارك، اللي فيهم les motifs، فيهم les couleurs ثانيك، ما شاء الله، حاجة شابه بالبزاف، حاجة شابه بالبزاف. فيهم les motifs في ال rose، في الفيشيا، في البيج، في ال noir وفي ال gris. même تانيك كاينين الصغار ثاني هكذا تانيك، حاجة شابه بالبزاف. دوك نقول لكم les prix تاعهم، دوك نقول لكم les prix تاعهم كاع ان شاء الله باذن الله. ها هو هذا هنا، هذا شحال الحاجة الصغير تاعه؟ كبير 14، الصغير شحال؟ شوفي الصغير حنبوك شحال؟ 12000، 12000، 12000، 12000. هذا ثاني دار 12000، الله يبارك. هذا دار 12000، 12000، الله يبارك. زيد même كاين ثاني les salières، كاين هاد les salières ثاني، كاين هاد les salières داروا 8000، 8000، 8000. شوف الشابين، الله يبارك، ما شاء الله. هادو les salières حاجة شابه بالبزاف، داروا 8000، وفيهم les couleurs، فيهم plusieurs couleurs. شوف الشابين، الله يبارك، ما شاء الله، حاجة شابه بالبزاف. فيهم هكذا، فيهم هكذا ثاني، والله غير ما شاء الله حاجة شابه بالبزاف. فيهم les couleurs كاع راهم هنا، ما فيهم ثاني الغوج. شوف الشباب ثاني في الغوج، حاجة روعه، الله يبارك. يا خوتي partagez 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 باش نجي ندخل في جديد. زيد راه تبعنا نشوفوا نروحوا جديد ثاني. كاين ما هي جديد، راه كاين جديد ان شاء الله. زيد راه كاين ثاني منا جديد، الله يبارك، دخل معنا ثاني ال shop. اي نروحوا نقولوا هنا كاين هنا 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 راه كاين ال shop، هنا راه كاين ال shop. شوف شباب، الله يبارك، pour enfants، حاجة شابه بزاف. يا ضرب يا ضرب، الله يبارك، ما شاء الله. يا ذا les chopes، ما شاء الله، حاجة شابه بزاف، الله يبارك. شو كي دايرين، شو كي دايرين، الله يبارك. هذو pour enfants، حاجة ما شاء الله. شحال داروا هذو؟ 6000 برك، 6000. صغير 11 داك ال beaucoup، يعطيك الصحه. دوك نشوفوا في la page ثاني، غادي نحطهم sur la page ثاني هذوك. donc هذا شحال دار؟ 6000، 6000. فيهم plusieurs motifs. يا هذا Tom et Jerry، يا هذا Tom et Jerry، الله يبارك، ما شاء الله. بيكاتشو، يا هذا les motifs اللي فيهم، ما شاء الله، داروا 6000. Super Mario، يا هذا، الله يبارك، داروا 6000، 6000، 6000 plutôt، 6000 الحبه، وراه كاين la quantité، ما شاء الله. زيد ندخلوا هاد les boîtes اللي كنت نقرا لهم باش نوصل لهم. يا ذا la boîte، ما شاء الله، اللي عنده الفريغو واسع، والله يبارك، ما شاء الله، هذا يساعده، هذا يساعده، ما شاء الله. même pas obligé pour les frigos، تاني تحقه في les tiroirs، تحقه في الاخر ثاني، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله، الله يبارك. donc شو شابين، الله يبارك، كبار، ما شاء الله، حاجة روعه. شو كي دايرين يا هذا، الله يبارك، و qualité ما شاء الله، و qualité ما شاء الله. هذه الكبيرة كاع دارت 68، 65000، 65000. زيد راه كاينه ثاني la moyenne تاعها، هاي la moyenne تاعها ثاني ما شاء الله دارت 47000، 47000، 47000. فيها fermeture شابه، فيها fermeture شابه، الله يبارك، clipso. زيد راه كاين ثاني في الصغيره، هاي هذه دارت 30000. شوف الشابه، الله يبارك، ثاني 30000. هذا يا ها هادو هنايا les trois dimensions في la photo، يبين لك كاع واش دير فيهم. هادو داروا 30000، الله يبارك، 30000. جبنا لكم ال seau magique، ال bidon magique، الله يبارك. ها هو هذا هنا يتبلع وين تحل وبلع هنا باش نشوفوا كيفاش يتبلع. ها هو هذا يتبلع facilement كاع، هذا يطبز، voilà. يا. هذا ال seau magique اللي عنده ضيق وكاع يكمل به، يبلعه، يدخله في ال tiroir، تعاود تحله، حلته بالخف ينحل facilement. تانيك غير تهوده هكذا، tac tac، زيد هوده، يعطيك الصحه، زيدتو voilà. ها هو هذا، شو كشباب، الله يبارك، حاجة شابه بزاف. هذا ال seau magique شحال دار؟ 69000، 69 mille، الله يبارك، 69 mille. زيد وراه كاين تانيك même ال bassine، يا هذا ال bassine، وكاين تانيك اللي عندها الضيق تانيك هذا تساعده بزاف. ها شوف الشابه، الله يبارك، une bassine ما شاء الله، حاجة شابه، الله يبارك. هذه تانيك تتبلع وتنحل، دار 84 في 84 mille، 84 mille. هيا خوتي partager partager partager، طلعونا شوية الله فيه، طلعونا، راه كاين السلعة ما شاء الله. donc les égouttoirs راهم كاينين حاضرين. هذا دار الصغير دار 27 mille، 27000. زيد الكبير دار 48. 40. 40 mille، 40000، ها هو ال prix تاعه دار ب 40000، الله يبارك، ما شاء الله. هذا الكبير. زيد راه كاين ثاني l'organiseur تاع les couteaux، تاع les couverts، دار 16000، rangement couverts دار 16000، الله يبارك. زيد كاين même هادو ثاني les tiroirs دار 18000، 18000. هادو تاع les placards داروا 18000، 18000. زيد شرا ثاني كاين هذيك l'essoreuse ثاني، حاجة شابه هذه la boîte، هذه la boîte les fruits ثاني، ما شاء الله، حاجة شابه بزاف. يا هضره نوريها لكم الداخل كيفاش تعرف كيفاش دايره، parce que جاية séparée الله، voilà جاية séparée. شو كي شابه، الله يبارك، شابه، الله يبارك، ما شاء الله، حاجة شابه بزاف، جاية séparée، تصفي واش تحب، تصفي واش تحب ثانيك، ما شاء الله. هاد la box شحال دار هذا؟ شوفي هذا شحال دار، الله يرحم بوك، شوف لنا غير هذا le prix تاعه شحال دار. زيد راه كاين ثاني ال poubelle، دخلت ال poubelle تاعنا وش دخل لنا هاد les boîtes، les petites boîtes هادو ثاني ما شاء الله شابين هادو، شوف شابين، الله يبارك، حاجة روعه، حاجة فن. وكاين les poubelles هادو شحال؟ 33 mille. هاد le modèle دار 33 mille، فيه les couleurs شابين. هاد le modèle دار 33 mille، شوف شباب، الله يبارك، حاجة شابه بزاف، صافيهم séparément، ما شاء الله، دار 33 mille. زيد دخلوا ثاني هاد les poubelles pédales، حاجة شابه بزاف، داروا 48 mille، 48. شوف les motifs اللي فيهم pour chambre، يا درا pour cuisine، حاجة شابه بزاف، داروا 48 mille. كاين هاد la boîte، les petites boîtes هادو الصغار داروا 10 mille، 10000، 10000 برك. زيد ال porte-pain راه عاود ولا والسومه الشابه، الله يبارك، شو كي داير، الله يبارك، حاجة شابه بزاف. ال porte-pain راه فيهم les couleurs هاد الخطره، راه فيه ال marron، فيه الباج، وفيه ال rose، حاجة شابه بزاف، حاجة شابه بزاف. ال porte-pain الله يبارك راه كاين بكمية ما شاء الله. شحال دار؟ 57 mille، 57000. زيد couvert micro-ondes راه كاين، couvert micro-ondes دار 11000، 11000 برك، 11000 برك. زيد راه كاين ثاني هاد les modèles تاع les assiettes. هذا عياض راه هاد البلاستيك، حاجة شابه بزاف. هذا جاي compartiment، جاي séparé، voilà. دار هذا le prix تاعهم، شوف لي هذا le prix، هذا دار 8000، 8000. وهذا شحال دار؟ plat ovale دار 6000، 6000، والصغير كاع دار 4000، 4000. شوف شباب، الله يبارك، هادو les plats en plastique، حاجة روعه، 6000 والصغير 4000. même ثاني كاين هادو les tasses ثاني، حاجة شابه، هما هادو هنايا. شوف نحل واحد، عاود سوا، ها هذا هنا دوك قلنا ال prix تاع هادو les tasses ثاني شابين. ها هو فيهم la main تاعهم، يا فيهم la main تاعهم. شحال دار؟ 6000، 6000 برك. زيد راه كاين ثاني ها l'essoreuse ثاني، حاجة شابه بزاف. هاد الصفايه ثاني ما شاء الله، فيها l'utilisation ثاني تاعها سهلة، يا ها حلها هكذا، دارت 15000، 15000، 15000 برك، 15000. ولا عندنا le deuxième modèle ثاني، هذا شحال دار؟ 17000، 17000، الله يبارك، 17000. يا ها الله يبارك، ما شاء الله، حاجة شابه، 17000. زيد نروحوا les casseroles، واه نروحوا les casseroles. هم عاود ولاو لنا هاد les boîtes، كملوا لنا، رانا عاود جبنا منهم ثاني، حاجة شابه بزاف، روعه، الله يبارك. شو كي دايرين، وفيهم deux dimensions، كبيرة وال moyenne. زيد ثاني كاين des modèles ثاني شابين. نروحوا les casseroles، يا درا la gamme تاع les casseroles راهي دخلتنا هاد الخطره، ما شاء الله، فيها les couleurs، فيها ما شاء الله فيها plusieurs couleurs. يا درا les couleurs اللي فيهم، يا درا les couleurs فيهم، ال noir، ال rouge، فيها ال marron، فيها البيج، حاجة شابه، qualité ما شاء الله. يا درا qualité ما شاء الله. كيما هذه 16 سنتيم دارت 140 الف، 16 سنتيم 140 الف، حاجة شابه بزاف. زيد راه كاين ثاني الصغيرة 14 سنتيم دارت 105000، 105000، ما شاء الله، 105000. وكاين الكبيرة كاع شحال دارت؟ هاي الكبيرة كاع دارت 170 الف، هذه 18 سنتيم 170 الف، حاجة روعه ما شاء الله، حاجة شابه بزاف. راه كاين les clés ثاني، déjà وريناها لكم، راهم disponibles. كاين الصغيرة دارت 175 الف وكبيره دارت 200 الف، شابين بزاف. la gamme هذه اللي بغى يحوس يدير la gamme complète راه كاينه بال poêle، بالمقله، بالكاسترول، بالمرميطه، بال sauteuse تاعها، جاية شابه بالبزاف. moucheté روعه، الله يبارك. كيما par exemple هاد الموديل تاع 22 centimes، la marmite تاع 22 سنتيم دار 3000 دينار. كاين هاد les casseroles ثاني داروا 160، 220 في 105000، والمقله دارت 185000، 210000، 245000. واللي يبغي كما قال لك الشان، الله يبارك ما شاء الله، الحطه كي دايرة الله يبارك، شو كي داير الموديل، شابين هادو روعه الله يبارك ما شاء الله. ثاني مرميطه الله فيها la gamme من المقله، ثاني كاسرول مرميطه وفيها même ال sauteuse تاعها. زيد الله يبارك، راه كاينه السلعة ما شاء الله. نروحوا ثاني دخلتنا مرميطه في الديليكس، شو كي شابه الله يبارك. مرميطه في الديليكس شحال دارت؟ 215 mille، 215 الف en inox ما شاء الله، حاجة روعه، حاجة روعه الله يبارك. 215 الف، 215 mille، روعه الله يبارك. هي زيد ال partage الله يخليكم ال partage. كاين هاد les casseroles ثاني شابين، شو شابين الله يبارك، هادو ثاني روعه الله يبارك. كيما هذا دارت 175 الف، الكبيرة دارت 255 mille، 255 الف، والصغيرة كاع دارت 115 mille. يا درا les couleurs اللي فيهم، يا درا les couleurs اللي فيهم. هذه دارت 115 mille، 115 الف برك. هيا خوتي، يا خوتي، partage partage partage. زيد راه كاين ثاني هنايا، زيد نروح نشوفوا من اش راه كاين ثاني. هادو les plats fours رانا وريناهم déjà، شابين الله يبارك ما شاء الله، حاجة روعه. زيد نروحوا نضربوا جولة من هيداك ونشوفوا شراه صاري، شراه صاري. يا درا les verres الطاس عندك الله يبارك، كاين عليه اقبال ما شاء الله اليوم. هادو اللي راهم كان راهم disponibles ثاني، راهم toujours disponibles. زيد شراه ثاني كاين منا، نروحوا نشوفوا شراه صاري منا. Alors بسم الله، اش جبنا لكم؟ ما نسيناكمش les enfants، راه كاين les chaises تاعكم 26000، 26000. زيد كاين طابور، حل هنا، حل هنا، حل هنا، ورونا هذا شراه صاري هنايا. شوف طابور الله يبارك في الكبير في الشباب، دوك يحل لكم شوفوه. كاين هادو même هادو les bancs تانيك حاجة شابه بالبزاف، داروا 17000 pour enfants. يهضر هادي طابور تانيك ما شاء الله تاع الحمام، هادو تحقوهم utiliser هم بزاف صوالح، دار 58000، 58000 الله يبارك، solide حاجة شابه بالبزاف. Pour enfants تانيك راه دخل ما شاء الله، دار 36000، 36000. شوف شباب الله يبارك، راهم فيهم les couleurs تانيك garçon fillette. ودخل تانيك هاد البون تانيك حاجة شابه portatif، ترفدها معاك، يا هذا فيه même la main ترفدها معاك، حاجة شابه، دار 36000، 36000، 36000، 36000. زيد شرا كاين تانيك هنا، شرا كاين؟ راه كاينه la promotion في الشباب، راهي promotion في الشباب في la soupière الله يبارك. شوف شابه الله يبارك، la soupière اللي راهي عندنا كبيرة كاع دارت 3000 دينار، شوف شابه الله يبارك. زيد راه كاينه الصغيرة دارت 260000، وكاين هذا الموديل تانيك دار 260000، وهذا تانيك دار 260000. شباب بزاف تانيك هذا ما شاء الله. يا هذا les modèles اللي راهم فيهم تاني. كاين هاد les modèles تانيك جايين forme de fleur، حاجة شابه، حاجة روعه الله يبارك، en céramique، en céramique ما شاء الله. دخل ال sèche-linge، اللي كان يحوس على ال sèche-linge راه دخل تانيك les modèles تاع les sèche-linge شابين. يا هذا ال sèche-linge اللي دخل لنا هذا دار 264000، 264 en métal، حديده حديد الله يبارك ما شاء الله، ما يتصدى لك ما والو. فيه même les couleurs تاعه، كاين ال vert، كاين في ال noir، كاين في ال rouge، trois couleurs ما شاء الله. يا درا ال sèche-linge، يا درا ال sèche-linge الله يبارك. L'électroménager راهي حاضره، l'électroménager راهي حاضره، راهي بقوة الله يبارك ما شاء الله. ال bras mixeur، batteur، même ال crêpière راهي حاضره ثاني، راهي toujours disponible. زيد السيشوار راهم كاينين. دخل ال trépied ثاني، ال trépied ما نسيناش، اللي كان يحوس على les trépieds ها وهنا راه هنا راه كاين في السوناشي، حاجة شابه بالبزاف، دار 855، 855 الف. هذا four هذا ما شاء الله، السوناشي la gamme معروفة هذه هنا فرانس ما شاء الله، حاجة originale، دار 855. Donc هذه هي حلقتنا تاع اليوم، ما طلعتوش الحلقات الاخرى ان شاء الله بحول الله. نزيدكم حاجة برك ونختم هذا ال live، نزيدكم حاجة برك ونختم هذا ال live. يا درا هاد les assiettes، يا درا هاد les assiettes اللي وريتها لكم déjà، mais حلينا عليهم les couleurs اليوم. يا درا ما شاء الله راهم كاينين، هادو داروا 57000، 57000، 57000 الله يبارك ما شاء الله. راهم فيهم plusieurs motifs، plusieurs modèles و plusieurs couleurs الله يبارك. شوف شابين، داروا 57000، 57000، 57 الله يبارك ما شاء الله. كاين هكذا وكاين même هنايا يعني موديل، داروا 57، 57، 57، 57. هذا على هذا 57 الله يبارك، 57. Même les bols راهم toujours disponibles. شوف الشابين الله يبارك هاد les bols. Donc ما تراطوش les lives تاعنا، ما تراطوش les lives تاعنا، ما تراطوش، parce que راه كاين حلقات شابين راهم جايين، ما تراطوهمش كاع ان شاء الله بحول الله. Donc ما عليا غير نخليكم امسية سعيدة للجميع. حظ موفق للجميع تانيك، وبداية اسبوع موفقة للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.